السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان مرحبا بكم معنا في قناة جليلة تيفي. نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير. نخليكم اخوتي مع la nueva ley ديال extranjería. Buenos días y muchas gracias por acudir a esta rueda de prensa. Hoy hemos aprobado en el Consejo de Ministros el nuevo reglamento de la Ley de Extranjería. Estamos ante la reforma más ambiciosa e integral desde su entrada en vigor hace ya 13 años. El texto definitivo que hoy presentamos ha pasado de manera satisfactoria por trámites exhaustivos y complejos, como lo es el de audiencia pública y el del Consejo de Estado, por lo que estoy segura de que se trata de una norma rigurosa y determinante para transformar nuestro país a mejor. Antes de resumirle los principales puntos del texto, permítanme que les dé un breve contexto de por qué hemos llevado ahora a cabo esta importante reforma. Un texto que recoge todas las vías de entrada a nuestro país, así como los permisos de residencia y trabajo de las personas que vienen a buscar un futuro mejor y muchas veces lo hacen acompañados de sus familias. España cuenta con 7 millones de personas extranjeras con documentación de residencia. المهم اخوتي كما سمعناها يعني ان الناس اللي بلا اوراق مساكن اللي يقدروا يريغولاريزارو la situación ديالهم. المهم كما سمعنا كاين 5 tipos de arraigo: el arraigo social, sociolaboral, arraigo familiar, socioformativo y de segunda oportunidad y el familiar. يعني el arraigo social que son ديال 3 سنين ديال prueba، وتقدر تعمل autónomo راسك، يعني تقدر تفتح شي مشروع، هيدا شي مشروع ماشي تكري شي محل وتعمل هيدا الا كانت الحلاقة ولا cualquier cosa اي حاجة كتعمل autónomo راسك، بديك autónomo تقدر تدفع الورقات ديالك. El sociolaboral يعني son 2 años، كانت 3 سنين prueba ديال 3 سنين، يعني دابا رجعت غير عامين والعقد ديال الخدمة contrato، يعني ما بقاتش يعني كان precontrato في الاول، دابا خص يعني هي contrato. Era más difícil cuando كان، يعني كان صعيب ملي كان كيطلبوا precontrato، يعني دابا غير contrato. شنو اخر؟ Socioformativo يعني ديك الناس اللي كانوا كيعملوا ديال informativo كان un año، es un año y estudiar y trabajar en el mismo tiempo، يعني في نفس الوقت غتقدر تخدم. هانتينا كتقرا كتعمل información ديالك وتقدر تخدم، يعني ملي كتدبر الخدمة ماشي ضروري تكون ديك الخدمة نفس اللي كتقرا، يعني نفس oficio، يعني تقدر تكون حاجة اخرى. Y la puedes compartir، يعني media jornada تقدر تعمل النص هنايا، يعني تخدم جوج د الخدامي y que acumules las 30 horas، يعني تجمع ديك 30 ساعة. وشنو يا اخر؟ يعني كان في الاول كيعطيو ال residencia غير دعام، موراها عامين، موراها عامين، يعني دابا نيشان كيعطيوك من عام حتى 4 سنين. يعني ديك 4 سنين ما شاء الله الانسان يدبر contrat ويخدم ويجمع ال seguro، يعني الحمد لله ما بقاش عام عام عامين عامين، يعني دابا من عام 4 سنين. وشنو يا اخر اخوتي؟ ديال segunda oportunidad، arraigo de segunda oportunidad ديال الناس اللي كانوا ضيعوا الوريقات ديالهم، كانت de larga duración، يعني دابا كاينه حتى ديال temporal، حتى هي غتقدر تريكوبيرا، تقدر ترجع اللي كان عنده الوريقات ديالو وضيعهم، يعني غيقدر يرجعهم واخا كانوا غير temporal. كنا قادرين غير الناس كانوا قادرين اللي عندهم larga duración، دابا يعني حتى اللي عندهم temporal يقدروا يرجعوهم، ديك الناس asilo وزيد وزيد وزيد. وشنو يا اخر اخوتي؟ يعني من ناحية ديال arraigo familiar عاوني دابا انا كنعطيكم غير شوية من الحاجه، يعني باقي الانسان يزيد يعمل vidéos اللي مطبق كلشي فيهم مزيان. ديال familiar، يعني بحال دابا غنعطيكم مثال، شي واحد ولادو في المغرب، هو هنايا عنده ال nacionalidad، يعني تقدر تجيب ولادك. في الاول كان يعني máximo 21 سنه، يعني دابا نزادوها حتى 26 سنه. والحمد لله، يعني الحمد لله، يعني هاد ال regularización اللي عملوا دابا عاد سهل الامور على بزاف د الناس الحمد لله. ومن ناحية ديال فوقاش يعني عاد تفتح، عاد يعني هي طبقت اليوم صبحت مطبقين en el BOE وفوقاش عيبداو يفتحوها؟ يعني في شهر 5 ان شاء الله، شهر 5 ان شاء الله. الله يسهل الامور على جميع للجامع، الانسان اللي باقي بلا وريقات، اللي عادك عيدفع، اللي ضيع اوراقه، الله يسهل على الجميع يا ربي الحبيب.